يا ناس صوته مثل صوت العصافير، الليل يا من غردوا باللحاني، عليه لدغة صوت مثل تعابير، في كل كلمة قالها في ثواني، وانا لياها الحين ما شفتها غير في صوتها الخادر يهيط كياني، ثم قلت بشوفك إذا تسمح يصير، لو هي دقيقة مو عشانك عشاني، ثم ضحكت قالت علامك عسى خير، من هو تقول اقعد عشانه وعاني، ثم ضحكت قالت علامك عسى خير، من هو تكون اقعد عشانه وعاني. يا لا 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 يا لا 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 يا لا